صار الزلزال ووقع البيت فوقنا وماتوا لي 3 اخوات. شو اسم اخواتك؟ جنى ويوسف وشهد. شو قد عمرها لشهد؟ 13 سنة. اختي الصغيرة جنى تنام جنبي وبنلفها وبتنام معي بقلب الفرشة، أنا وهي بننام سوا. ماتت؟ عمرها 5 سنين. بتحب أبايو وغوارها بالدكان. تشتري لها أنت؟ إيه، بنروح أنا وهي وأختي الصغيرة أصغر وحدة، بنروح أنا وهي على الدكان نشتري، بنروح نلعب عند رفقاتنا. طيب شو بتوجهي لها رسالة؟ شو بتقولي لها هلا؟ ولا اعتبري هي بتسمعك هلا، شو بتقولي لها؟ أنا بحبك كثير، الله يرحمك ويجعل مأواك الجنة. وأجتاز السماء جلالا.